السلام عليكم. مع فيديو جديد. اليوم بغيت نتقاسم معكم واحد الفقيقسات اللي تيجيو مالحين. غادي نحتاجو لهاد الفقاس المالح. عندي هنا نص كيلو ديال الفورس دقيق البيض، يكون نوعيه مزيانه. 500 غرام ديال الدقيق البيض. عندي هنايا 3 ديال الفرomاج مثلث، وعندي معلقه كبيره ديال زيت العود، نص خماره، وعندي الملحه غادي نستعملو نديرو الملحه، وهنا الزبده. عندي 120 غرام ديال الزبده اللي تتكون بحراره الغرفه، والماء باش غادي نجمعوا العجينه. هادو هما المكونات ساهلين. اول حاجه غادي ناخذ البول باش غادي نعجنو. غادي ناخذ الدقيق نديرو فيه، غادي ندير الملحه. هنا راه مالح، يعني غادي نديرو شويه ملحه، جهد نص معلقه صغيره ديال القهوه، ماشي معلقه كبيره. وغادي نديرو هنايا زيت العود، معلقه كبيره ديال زيت العود. غندير الفرomاج، 3 الفرماجات. غادي ندير داك نص خماره، غادي نضيف الزبده، مية وعشرين غرام ديال الزبده. وغادي نخدم العجينه كامله بيديا طبعا. هنايا الا بغيتو ديروا تنسموه بالزعتر فيمكن لكم ديروا الزعتر، ها كنديروا سامبل، ما كنديرش فيه شي حاجه بزاف. غادي نبدا نعجن، نجمع بالماء، ندير غير شويه بشويه. غادي نعجنها شويه باش تخلط لنا مزيان. ما نديروش الماء بزاف باش ما تجرناش العجينه. كي كتشوفوا صافي تجمعات ليا العجينه، ما نكثروش الماء باش تجينا هكا رطبه ولكن ماشي جاريه، وما كتلصقش لينا كي كتشوفوا في اليدين. ها نتوما كندير هكذا كتخرج، واخا تنخدموها بيدينا ما تتلصقش فينا. هنايا غادي نغطيها بالبلاستيك ونخليها 30 دقيقه. الا كان الجو سخون نديروها في الثلاجه، والا كان الجو بارد فغير هنايا نخليوها 30 دقيقه ترتاح. انا درتها في ميكا، ضروري نديروها في الميكا في البلاستيك ونخليوها. من بعد ما دازت نص ساعه غادي نطلقها على هذا البابي باش غادي نشكلها. غادي ناخذ هاد شويه ديال العجينه، والعجينه الاخرى نخطيوها في البلاستيك ضروري. هنا نجيب بابي اخر باش نغطي ونطلق بالبابي. هنا درت بابي اخر غادي نطلق بهاد الطريقه.
هي من بعد ما طلقتها وتكون رقيقه بحال هذا الشكل، انا هنا غادي نجيب هاد القطاعه هذه ديال هاد الشكل وغادي نبرك هنايا بحال هاد الشكل. وهاد العجينه راه تنعاودو نخدمو بها عاوتاني. على هاد الشكل. وهنا حيت عندي كبار غادي نعاود نقطعهم على جوج باش يجيوني مقادين هكذا، وهادو غادي نقادوهم على هاد الشكل. انا هنايا كنزينهم بحاجه غير بالسودانيه هكذا بودر، كنرشهم هكذا. هنا كنديرهم سام، ما كنكثرش فيهم. هذا كندير شكل بالسودانيه وشكل بالبافو. هادو الطوال غادي ندير لهم السودانيه كي كتشوفوا، حتى كنقطع مسالل كندير لهم السودانيه هكذا. اللي ما بغاش يدير الحار يدير البافو. كيجي لهاد الشكل. غادي نجيب اللاطه فاش غنديرو، غادي نديرو هنا في درتو في اللاطه وغادي نطيبو على نار اللي تكون متوسطه ونردو البال باش ما يتحرقش لينا. وهنا خديت العجينه الاخرى درت هنا البلاستيك فاش غادي نطلقها. انا كندير البلاستيك باش كنستغنى على الدقيق. غادي نطلقها حتى هي دقيقه. هنا هاد العجينه من بعد ما طلقتها غادي نقطعها بهاد المرشم الصغيور. وهنايا من بعد ما درتو في اللاطه غناخذ بيض البيض غير واحد شويه في الشيته باش نهم بيهم. وناخذ البافو غادي نرش بافو عليهم غير باش يقبض داك البافو. حتى هذا غادي نطيبوه حتى هو درجه الحراره تكون متوسطه. بالنسبه للشكل الثالث فغادي ناخذ العجينه ونطلقها حتى هي نفس الطريقه. هنا غادي ناخذ الجراره وغادي نحيد بعد هاد الجناب. هكذا نحاول نقطعهم مربعين. غناخذ هنا اللوز وغادي ندير اللوزه هنا في الوسط. ونجمعو هكذا هاد الجنيب، نحطو عليه هاد الجنيب بحال البليغه كي كتشوفوا، بحال البليغه.
هنايا هادو اللوز غندهنهم بشويه ديال بيض البيض هكذا من الفوق. رشيتهم بالبابريكا غير بيديا، رشيتهم بالبابريكا التحميره العاديه من بعد ما دهنتهم بالبيض ديال البيض. ودابا غندخلهم للفران حتى هما يطيبوا بدرجه متوسطه. وغادي ندير هادو حتى هو غادي نستعمل فيه غير الجراره، نحيد بعدا هاد الجناب هكذا هكذا. غادي نقطعو على جوج. غادي ندهنو شويه ديال بياض البيض وهنا غادي نستعمل السودانيه في هاد الجهه. الجهه الاخرى غادي ندير البافو. تبت البافو بحال هكا. هنايا درت له بافو وهذا النص درت له السودانيه. غادي نقطعهم غير بالجراره هكذا. وغادي ناخذ هكذا. هنايا عندي لاطه فيها البابي، غادي ناخذ واحد من هادو وغادي نلويه غير بيديا، غنلوي العكس ونحط في اللاطه. ناخذ هذا حتى هو غنلوي ونحط في اللاطه كي كتشوفوا. ناخذ عاوتاني هذا البافو غادي نلوي غير بيديا هكذا هكذا ونحطو. وهنايا الفقيقسات من بعد ما طابوا درتهم هنايا كيجيو على هذا الشكل. هادو اللي درت باللوز وهادو اللي بالبافو، هادو اللي درتهم بالسودانيه الحار، وهادو اللي لويتهم فيهم البافو وفيهم اللي فيهم السودانيه كيجيو على هذا الشكل. كنتمنى تعجبكم الوصفه وتجربوها، انا اكيد انها غادي تعجبكم. كنتمنى تجربوهم في هاد العواشر، وكنتمنى يعجبكم الوصفه وتشتركوا معايا في القناه. وشكرا.